خير، كي صبحتوا؟ فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله يا ربي الحبيب. نهار الجمعه، دخل عليكم الصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي الحبيب. و انتم كي صبحتوا؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ تصبحوا وتربحوا ان شاء الله يا ربي الحبيب. فيديو نهار جديد وفيديو جديد. ما عرفتش اليوم شني عندي انا ملككه في الهضره. كي عاملين؟ مزيانين؟ كلشي مزيان؟ اليوم غندير ساندويش الفطور للعيال بالكمير ديال الدار. كي صبحتوا؟ مزيانين؟ كلشي مزيان؟ نتوما مزيانين؟ ايوا ها نتوما خوتي معايا، غنبدا معاكم الصباح ان شاء الله يا ربي، ونزيد لكم شي لقطات من الغدا ان شاء الله يا ربي، ونكمل الفيديو ديالي، وخليكم معايا ان شاء الله يا ربي الحبيب. نتوما عارفين الوليدات ملي كيصبحوا في الدار، اليوم عندهم حتى 3 و ماشي بحال الصباح بكري. ايوا قلت راه نوجد معاهم الفطور وخليكم معايا. وانا درت القهوة ديالي، نتوما عارفين بغير رد المجاج تدير القهوه. ايوا صافي، خليها تطلع ان شاء الله، وغادي نعمل البيض في الكميرات، ندير لهم ساندويشات الفطور. قالوا لي دير لنا ساندويشات الفطور غير بالبيض والزيتون. ها هو الزيتون، غادي نعمل لهم، غادي نزول العظم ديالو وغادي نعمل لهم هادي، وغادي نزيد لهم عليه هادي بحال كاشير، ها هي. ايوا صافي اخوتي، كيف نتوما؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ سمحوا لي البارح ما درت لكمش الفيديو، والله اخوتي عملت غير live. كاين الناس اللي دخلوا عندي وكاين الناس اللي ما دخلوش عندي، وشكرا ليهم بزاف بزاف. وكنتمنى منكم ديروا اللايكات وال partage فضلا وليس امرا. وهذه اخوتي واحد الرغيفه بقات لي من ميريندا، وحده اللي بقات غادي نسخنها راسي، وهادو ما غنديرهم لوليداتي. ايوا صافي، وخليكم معايا ان شاء الله، وغنبدي معاكم من الفطور ان شاء الله يا ربي الحبيب. وتحية للاخوات كاملين، وتحية اللي كيجي وكيدير like وكيدير commentaire، وكنتمنى منكم الفيديو تحضروه من الاول حتى للاخر. الله يرحم لكم الوالدين وخليكم معايا. شوفوا الفيديو ما كتدخلوا له كتداوه من الاول حتى الاخر، راه كنستافدوا منه بحق. ملي جيتو ديروا واحد ال commentaire ومشيتو، راه بحال اللي ما دخلتوش وكديروا لنا نقرات. وصافا خوتي، والله يرحم لكم الوالدين، وشكرا بزاف بزاف. نتمنى من اي واحد الاخوات اللي يعني يكون وافي، نتمناو منه كثر الكومونتيرات ويحضرنا الفيديو من الاول حتى الاخر. وشكرا، والله يرحم والدين، شكرا بزاف بزاف. واليوم الجمعة، وكنشكروا اي واحد كيدخل شي قناة وكيدير يدو فيها، ولا مثلا كل شيء اخوتي في سبيل الله، كل شيء في سبيل الله. وكنشكروا كل واحد، تحياتي للجميع. ها نتوما القهوة ديالنا طلعات، يا سلام يا سلام. ها هي اخوتي، الله عرفتي واحد الريحة كترد المزاج. وهنا عملت لك البيض والزيتون، وغادي نعملهم هنايا. عملت شوية الزبدة هنايا، هنا اخوتي غادي نخلطها. شوية الملح صافي، شوية الملح اخوتي على حسب الوليدات وصافي. هانتوما وغادي نعملو في نعمرهم في الخبيزات هنايا، وغادي نديرو في البانيني باش يخرجوا القهوة ديالنا. ها هي صافي طابت. نردو هنايا. سندويشات. الوليدات. صافي هي محيده دابا. راه الوليدات كتعجبهم هاد الزبدة هكذا. ايوا صافي. هانتوما بحال هكذا صافي. شد الوليدات الراسه ديالي كنعمل لها هكذا. صافي وكنبقى نعمل له بحال هكذا. صافي شد الوليدات وصافي. صافي اخوتي خليكم معايا. هانتوما القهوة ديالها. هانتوما اخوتي هما ديالنا كاملين، هانتوما واجدين هما. ايوا صافي كنجبدوهم ها هما واجدين الفطور. وغادي نعمل هاد الرغيفه تسخن لي هنايا هكذا. صافي اخوتي خواتاتي، وان شاء الله نمشيو نفطروا. انتم اخوتي وجدت واحد الطويجن معاكم ديال الحوت بالبطاطا. نتوما عرفتي فيه واحد النسيمه غزاله ما شاء الله. هنا بطاطا حلوة وبطاطا اخرى، لان كتعجبني الصراحة بطاطا حلوة. تمام. طيب اخوتي ان شاء الله الجريدة ديالنا كبرات. هانتوما هنا كبرات الجريدة ان شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. نتمنىكم اخوتي اللي وصل هنايا دير like وال partage، commentaire زوين. انا غير كنوريكم الجريدة ديالي فين وصلات ما شاء الله. هذه كانت عندي صفارت وطاحت الوريقات ديالها كاملين، دابا ولات عاشت هاد اليومين، نجحات الحمد لله. هذه اللي ولات عندي صافرة، نتمناها من هاد وليد نجح. وهذه نجحات لي هنايا مبره غزاله. وهذه خلاص هذه سينتا. وهذه خوتي هنا ماتت، ها هي ما عرفتش واش غادي تنجح ولا لا، ولكن ان شاء الله غادي نشوف واش ندير شي وحده اخرى ما نخليها هذه. وهذه الفلفله ديالي.